السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم. أتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. وعواشركم مبروكة. رمضان على الأبواب. اليوم غادي نوجد معكم لاصوب بالحوت. نتمنى تعجبكم وتجربوها إن شاء الله. نبداو. عندي هنايا بالنسبة للمقادير، عندي بصلة مشلضة، وواحد الجزرة حتى هي مقطعة صغيرة، وبطاطا حتى هي قطعتها صغيرة، وعندي هنايا فواكه البحر. داكشي المهم بالنسبة للحوت، داكشي اللي متوفر عندك وداكشي اللي بغيتي تضيفيه. عندي هنايا مخلطة، وعندي هنايا زيت مخلطة حتى هي ما بين زيت نباتية وزيت الزيتون، معلقة كبيرة ديال مطيشة ديال الحوك، ومبشور ديال حامضة، شويه ديال الزعتر، وشويه ديال المعدنوس والقزبر، وشويه ديال قبصه ديال الابزار، والمليحه حسب الذوق. وهنايا الكريمه حتى طيب لينا لاصوب ديالنا ان شاء الله. بسم الله، نبداو على الطريقه ديال لاصوب ديالنا. ناخدو الطنجره اللي غادي نديرو فيها الخضره ديالنا، ونديرو الزيت. بسم الله. صدقوني يا البنات، هاد لاصوب واعره واعره واعره. نتمنى تجربوها وتكون عندكم معتمده وصحيه وبنينه. نتمنى تجربوها ان شاء الله. ورمضان الله يدخل علينا بالصحه والسلامه على الابواب، يعني بلاصه ديال الحريره وديال الياصوب. بسم الله. نخليوها تقلى مزيان، ونضيفو البطاطا والجزر. بسم الله. نخليوها تقلى شويه ونرجع لكم. دابا نضيفو نمرقو الى عندكم الريوس ديال الحوت، المهم اي طروف ولا عظم ولا شي حاجه تغليوه باش تحصلوا على مرق ديال الحوت باش تمرقوا بها الخضره ديالكم. وانا عندي سلقت المهم شويه ديال الطروفه ديال الحوت وحطيت على المرق. دابا غادي نمرق الخضره ديالي. بسم الله. دابا غادي نضيفو الزعتر. بسم الله. وغادي نضيفو مبشور ديال حامضه، نص حامضه. بسم الله. كما راكم تعرفوا الحامض تيواتي الحوت والابزار والمليحه حسب الذوق. بسم الله. نخلطوا كلشي مزيان. دابا نضيفوا مطيشه ديالنا. بسم الله. نسيت ما ذكرتش الشعريه، كنت زربانه. نسيت ما حطيتهاش في المقادير. دابا نضيفها
وقت ما غادي نقرب نطفي الخضره ديالي، غادي نضيف الشعريه ديالي. صافي دابا نخليوها ربع ساعه ونتلاقاو. صافي دابا دازت 15 دقيقه. نشوفوا الخضره ديالنا واش طابت. صافي هي هذيك. دابا نطفيو عليها ونمشيو نطحنوها. ناخذوا اي طحانه عندنا نطحنوا الخضره ديالنا. صدقوني يا البنات غادي تشكروني على هاد لاصوب هادي، بنينه وصحيه في نفس الوقت. نتمنى تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا في التعليقات الى عجبتكم. صافي نستمر هكا حتى نطحن لاصوب ديالي كامله، الخضره ديالي كامله، وعاد نضيفوا ليها باقي العناصر. ناخذوا الشعريه. انا هنايا استعملت الشعريه ديال الفوار، الا بغيتو تستعملوا نتوما اي شعريه بغيتو ديال الشينوا، المهم هذيك ديال الروز اللي بغيتو تستعملوها. ونضيف الربيع اللي قلت من قبل، شويه ديال المعدنوس مع شويه ديال القزبور، ونضيف الفواكه البحر اللي عندي. صافي نرد على فوق، نردها فوق البوطه ونشعل ليها شويه شي 5 دقائق، ونضيف ليها الكريمه باش نبننوها اكثر، حيت الكريمه الصراحه تجي فيها واعره. الا ما عندكش الكريمه يمكن لك ملي تبغي تطحني الخضره طحنيها مع 3 ديال الفرماجات وكاس ديال الحليب ولا نص كاس ديال الحليب تيعوضوا الكريمه الا ما كايناش. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال لاصوب ديالنا. نتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها في رمضان. راه قريب ان شاء الله، ما بقى ليه والو. الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ومغفره الذنوب يا ربي. ونتلاقاو مره اخرى ان شاء الله في وصفه جديده. والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمه الله.